مالك يا حبيبتي؟ مش مبسوطة خالص يا شيف. مش مبسوطة ليه؟ حتى النهاردة عيد ميلادي. عيد ميلادي اللي انت كنت نسيه؟ على فكرة أنا بقيتش طايقاك. بصي يا نورا، أنا سايبك بس عشان الظروف تمر بيها. خلينا حلوين. ابعد عني. أنت ليه بقيت كده؟ افتكري إني جوزك واللي يحوق أنا هغير ومستنيكي برا. احصل على عرض بدل الشهر 3 عند اشتراكك بشاهد.